هل الريماركتنج او اعاده الاستهداف فعلا بيزود المبيعات؟ مش كل اعلان ريماركتنج بيبيع، وساعات الريماركتنج بيحرقك بدل ما يرجع لك العميل. الريماركتنج سلاح تقيل بس في ايد اللي فاهم يضربه امتى. في جزء من اللي شغال ميديا باينج فاكرين ان اي حد دخل الموقع يبقى لازم نلحقه باعلان يبيع له، بس الحقيقه مش كل زائر ناضج كفايه انه يشتري منك، ومش كل مرحله تستحمل بوش مباشر. الريماركتنج مش حمله لحصر الزوار، الريماركتنج هو جسر نفسي بيرجع العميل على اساس اللي شافه او فكر فيه. خد عندك مثال حقيقي. في حمله لخدمه ساس موجهه لشركات في الخليج، كان الاستهداف للديسيجن ميكرز اللي دخلوا صفحه البرايسنج. اول فكره كانت اطلب الديمو دلوقتي، اسرع حل لاداره فريقك. النتيجه كانت سي ار عالي جدا بس ليدز قليله جدا. حاولنا نغير الرساله للاتي وقلنا لسه بتقارن الحلول، شوف ازاي شركات زيك اختارتنا، وربطنا الاعلان بمقال كيس ستادي. اللي حصل ايه؟ في الحمله الثانيه الكونفرجن ريت زاد 3 اضعاف. ليه؟ لاننا احترمنا الباينج ستيج اللي موجودين فيها دلوقتي، ورجعنا العميل بسيناريو يكمل عليه، مش اعلان بيقول له يلا اشتري وخلاص. وافتكر الريماركتنج مش اعلان تاني، الريماركتنج هو رد على سؤال ما اتسالش بصوت عالي لكن العميل كان بيفكر فيه. لو جاوبت غلط الحوار هينتهي قبل ما يبدا. ده كان رايي والباقي قرارك. سلام يا صاحب القرار.